ولج نويرة، عندنا دجاجة بالثلاجة، سوي نصها للغدا ومو ترسلين مرقة معجون، ما بيها حيل كل ساعة مشترية قوطية معجون. اقول لك عمه، غير هذا المعجون جاي تجيبينه خفيف ومو زين، الا اكثر منه على المرقة الا يصبخ. من طاح صبغك وتفين حظك، ما تعرف ترقص تقول قاعد اقول انا ما اعرف اطبخ. اخ منك عمش، ما اسويها ما يعجبها، اوف منك. شلونك خيا ام سامي؟ وين ما وين، لا تمرين من قطع علينا ما نشوفك. والله خيا مرة سامي زعلانة وعندها اهلها، وتدرين ما حد بالبيت بس انا وسامي والحج ووليد امور، وانا القايمة بواجبهم. وليه زعلانة مرة سامي؟ خيا قلت لسامي قاعد مرتك بال5 الصبح، خلينا نغسل الزوالي والبطاطين. راح سامي قاعدهم ما نسمع بس العيطة. نزل سامي من غرفته، قلت له خير يما مرتك شبيها تعيط؟ قالت انا مو خدامة عندكم، ظهري انكسر من الطبخ وغسل المواعين وتنظيف البيت، والنوم تردون اقعد من 5 الصبح اشتري لكم زوال وبطاطين. وقامت تعيط وكترتها، وهسه هي زعلانة عندها لها صار لها 3 ايام. ابن معاند ما يرجعها وهي معاندة ما ترجع، وهسه انا حالة حال الضيم، شغل البيت كله علي واقع براسي. الله يكون بعونك خيه. شلونك عمو سامي؟ هلا بيك يمه نورية. هذا الشاي الزين عاشت ايدها جنتك، مو مثل عندي من ام داني والله. والله خيه جنتي وحدة ثورة وكل شي ما تفتهم، شفت هذا الشاي شربتيه انا انخدرته. خيي انا هم مثل ضيمك، خسرنا من دون النسوان ما طحنا بجناين زينة. شلونك يمه؟ هلا بيك يمه هلا. اي انا اتعب بربي وخيرنا لغيرنا، العلاليك صاعدة ونازلة، ما يقول خلنا نطلم وياي شوية كلها لمرته. يمه شنو عيالك صاعدة ونازلة؟ شنو عايفك ومدلل مرتي؟ ترى هاي بالعلاقة حذاء انا اشتريتها لي. لا يمه مو يمك، اتذكر السالفة جاي اسولف بيها. حبيبي اريدك باكر تطلعني، صار لنا هواي ما طالعين، ايش قلت حبيبي؟ اي والله صدق صار لنا هواي ما طالعين، راد لنا شوية نطلع ونغير جو. ها تبدين تطلعين بوليد الدحمين بيم الاخوان، انا علمك ابدا اشوف شلون باكر تطلعون. يلا يما انا رايح، محتاجة شي يما؟ اي يما اليوم جيب لنا مسواك دجاج وسمك وفواكه، اليوم انا عازمة خالتك على العشاء عندنا. اي يما صار. اخ منك مو جايز، ادري بيش تردينا ما اطلع انا ومحمود نغير جو، اوف منك. شلونك خيا مراعي، شو اخبارك؟ ربي يحفظك خيي، ليش مكلفة روحك مسوية عزيمة؟ ترى انا مو غريبة، انا خيتك. هو انا كم اخيت عندي، ربي يحفظك لي. خيي ربي يحفظك، بس الصراحة العشاء يخبل، عاشتي نويرة على هذا العشاء. وينها هاي الثولة تعرف تطبخ؟ هذا طبخي طبخ اختك خيي. عاشت ايدك خيي على هذا الطبخ والله يعينك. خيرك اليوم طالعة بالطارمة ماكو شي. شوف محمود انت لازم تسوي له حل. خير شكو صاير؟ محمود انا ما اريد اضوجك ولا اريد ازعلك ولا اريد امك. شوف نوير اسوي اول اثنين وعوف الثالثة. شوف محمود امك تحكي علي قدام النسوان، تقول علي فاشلة وثولة وما اصلحهم بيت. محمود انا يرضيك هذا الحكي؟ انا فاشلة وثولة؟ عما انا الاثول، بس عوف الموضوع. اي انت وحدة ثولة وفاشلة وكل شي ما تفتهمين بشغل البيت. اقول لك اقعد الفجر خلينا نغسل الزواري ما تقعدين. يما رحمة والديك انت كنت نايب ضابط قبول، شنو تغسلين الزواري الفجر؟ شوف شلون يراوف مرت المطهرة، ما تبيك انت 9 اشهر حملتهن بيك. يا لسه محمود شي حكى الصدق، انت ما راضي علي. عم احسن شي اعوف لكم البيت وامشي. هسه ارتاحيتي يا الحية. اقول لك محمود باكر عيد ولازم تطلعني. من هسه سبقتيني، مدري باكر يموت مدري شو يصير، الله كريم منا الباكر. بس اذا ما طلعتني باكر اروح لاهلي، ادري بعمتي ما تخليك تطلعني. هسه تطلع لها سالفه وتخليك ما تطلعني عمتي واعرفها كل الزين. عمو والله طلعت، وحتى لو امي طلعت لنا سالفه اوديك لاهلك ومن هناك امر بيك ونطلع انا وياك. كل عام وانت بالف خير عمي. وانت بالف خير. كل عام وانت بالف خير يمه. وانت بالف خير يمه. يمه وين راح اخذها لاهلها؟ يمه خليها اليوم واخذها باكر، خاف تجينا ناس تعايدنا. يمه هو ياهل يجينا، شو خالتهم رايد وبالزيارة. ها بكيفك يمه. كل عام وانت بالف خير عمه. وانت بالف خير، امك شجر ما اجت وياك نشوفها. الحقيقة عمه امي ما تطلع بالعيد، خاف تجيها نسوان المنطقة ويعايدنها. يلا نويرة هم يلا نروح. خلصت حبيبي، اقول لك امي ليش ما تجين وياني؟ وين يما ما بيها خير، مش روحوا انتم تونسوا مالكم علاقة بيا. حبيبتي انا راح اقعد على الصبة هناك على ما تجهزين الاكل. ماشي حبيبي. شوف هذا الغزال شلونه. وين الغزال؟ شنو اكو حيوانات هادينها بالحديقة؟ يابا يا حيوانات، احكي لك على هالبنية اللي قاعدة بالحديقة. شلونها مو كانها غزال؟ بس اريد اعرف شغلة وحدة مدوختني. وشنو هاي الشغلة؟ هاي عيونها عدسات لو حقيقية؟ لا عيونها حقيقية مو عدسات. وانت ايش دراك؟ لانه هالبنية الغزال تصير زوجتي. شنو زوجتك؟ ايه زوجتي، واليوم راح انعل والديك.